Welcome to Masters Academy. معاكم مس تقى من تاني حلقة من سلسلة Jolly Phonics. النهاردة هتكلم معاكم عن حرف T. الحلقة اللي فاتت أخدنا إن حرف T بيتنطق ت في أول الكلام. طيب الهوا ده ينفع يطلع آخر الكلام؟ لا، ما ينفعش. بعمل stop sat at، وده قلناها المرة اللي فاتت. نكمل حرف T. حرف T لو جه مع الR بيبقى فيه هوا أكتر. تر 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 train train train. طيب حرف التي لو جه ما بين تو فاول نطقه بيتغير في الامريكان اكسنت. ازاي؟ ايه هي الفاول الاول؟ الفاول هي 5 حروف متحركة عندنا في الانجليش اسمهم فاولز. الفاولز دول لو جم قبل حرف التي واحد منهم وبعد حرف التي واحد منهم، حرف التي نطقه بيتغير خالص. ازاي؟ انا عندي vowels في الانجليش A I E O U. دي الخمس حروف الفاولز اللي موجودة عندنا في الانجليش. طيب حرف التي لو جاء قبليه حرف من دول وبعديه حرف من دول وهو بقى في النص، نطقه هيتغير. ازاي؟ هيبقى د د د د، مش دي كمان د، نو د د د. نحاول طرف السنة بس هو اللي يلمس فوق. د د د وبسرعة. د د د د د د د د د. اوكي؟ او يتحول ل R. ار ار ار. ازاي؟ هنيجي للكلمة زي الكلمة دي مثلا كلمة water. water water قبلها التي قبلها A وبعدها حرف الإي، فهتتقلب هتبقى water water water. ده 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 water water أو water water water. اوكي؟ حرف التي كمان لو جه بعديه حرف الواي برضو هيتحول ل د د د، بس مش هيتحول ل R، هيتحول ل د د بس. زي كلمة city هتبقى city city city. party party party. اوكي؟ اخر معلومة هناخدها عن حرف التي ان حرف ال N لو جه بعديه حرف التي مش بننطق حرف التي وبنكمل كلامنا عادي ولا كأنه موجود. زي كلمة internet. internet هتبقى internet internet. كلمة center. center هتبقى center center. وبكده نكون عرفنا معلومة جديدة عن الساوند ت وازاي ننطقه في الامريكان اكسنت. اشوفكم في حلقة جديدة ان شاء الله من سلسلة جولي فونكس. Goodbye.